قصيدة شعرية جميلة. سلام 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 يا بلد الكلام، يا بلد الانتقام والنصر والوطنية والأزهر والإسلام، يا بلد الظلم العادل ولذة الاستسلام والجبن والمحايلة والضرب تحت الحزام والحزن والكآبة على مزمار عبد سلام. وازيكم يا منذ أيام قليلة طفت في بحيرة الإنترنت الراكدة والآسنة والمكمكمة سمكة نافقة على هيئة رسالة من داخل أحد السجون تحمل توقيعات المئات من الشباب المعتقل الإخواني القذر، بيطالبوا فيها قياداتهم القذرة اللي موجودة خارج السجون بالتراجع عن مواقفهم السياسية القذرة والتوقف عن العمل السياسي في مقابل الإفراج عن شباب المسجونين إنقاذا لما يمكن إنقاذه من مستقبل قذر برضه ما. الرسالة كانت بتتضمن أيضا عرض بالانسحاب من الحياة السياسية بالكامل، بل ودفع مبالغ ايضا كتبرعات، خد بالك تبرعات لصندوق طرح مصر. هو اصلا صندوق طرح مصر كله تبرعات زي ما احنا عارفين، وكلها برضه اتلمت بطريقه شبه كده. المهم انه بعض المتابعين السوجز شافوا ان ده مؤشر على ان جماعه الاخوان المسلمين بدات تقتنع بعد 7 سنين من الدنايل وتدرك بان الطريقه التي بتدير بها هذا الصراع القذر لا تحقق النجاح المنشود. مش عارف المعلومه خدت كل الوقت ده على بال ما وصلت لهم، تقريبا ما فيش نت في تركيا ولا ايه ما تفهمش. وبعض السوجز الاخرين تشككوا في مصداقيه هذه الرساله واعتبروها بمثابه بالونه اختبار زائفه عملها رجال وصخور ونسور وشنبات وسواعد الامن المصري لضرب معنويات الجماعه ورشق الاسفين ما بين القيادات والشباب، او اشاره من الامن ذات نفسه يعبر من خلالها عن استعداده للتفاوض وتغيير المسار. عايشين في ديزني لاند احنا اصلنا، هنصحى من النوم كده ننظر الى الورده فنصبح فراشات ونعمل كل حاجه بقى تمام عادي. والحقيقه انه لا دول صح ولا دول صح ولا دي الحقيقه ولا دي الحقيقه. الحقيقه هي ثانية واحدة، هو انت بجد متوقع ان انا اقول لك الحقيقة دلوقتي؟ انا اللي هقول لك ايه هي الحقيقة؟ انت يا ابني ما بتتوبش يا ابني، ولا انت ايه مشكلتك بالظبط؟ بجد والله بجد يعني بجد انت عايز تعرف الحقيقة؟ طب هتعمل بيها ايه طيب؟ لما اقول لك انا هقول لك انا الحقيقة، بس هتعمل بيها ايه معلش؟ يعني تعمل بحث في رسالة ماجستير عن التغيرات اللي طرأت على المجتمع المصري في الاونة الأخيرة؟ في معلومة واحدة كشفت مثلا للجمهور فبناء عليها تغيرت بقى مسار السياسة في مصر يعني مثلا؟ طب مين اللي قتل المتظاهرين في 25 يناير طيب؟ طب مبارك عنده كام مليون؟ طب ايه اللي حصل بالظبط في حرب اكتوبر؟ طب ايه اللي حصل بالظبط في 52؟ مين انقلب على مين، ولا مين ساعد مين، ولا مين دعم مين، ولا ايه الموضوع؟ ام كلثوم كانت ليزبيان ولا عادل؟ عبد الحليم حافظ سعاد حسني طب كان خطوبه ولا كان بكتابه ولا تلبيس دبل ولا ايه بالظبط؟ قال لك الحقيقه انتوا يا ابني عايشين في عالم سياقي انفعالي هستيري. الاوضاع السياسيه دي بالنسبه لكم كده يعني ايه؟ زي كده مسلسل بتتفرجوا عليه ولا ماتش تقعدوا كده تتناقشوا فيه ومجرد فرصه وحجه للحط على بعض والسف على بعض وخلاص. يا ترى هيعدلوا الدستور ولا مش هيعدلوا الدستور؟ اكيد مش هيعدلوا الدستور يا دكتور مجدي، يعني احنا في دوله مؤسسات. هيعدلوا الدستور فعلا؟ يا خبر ابيض يا لهوي يا ايه ده؟ سوربرايز ماذر فاكرز. هتعملوا ايه بقى؟ صب لنا بقى خشاف بقى نجوى ولا حاجه. طبعا بعض العبط من المثاليين وشمامين الكل والبلهاء طلعوا بقى ايه صوصوا بقى لابد من فتح صفحه جديده مع الحقوق الانسان في الانسان والحريه والعداله. وطبعا تصدى اليهم بكل جداره اسود وضباع الوطن وتكالبوا عليهم كالعاده بالتراشق والسباب والنباح والبولي. يلا يا مراكز الاخوان، يلا يا مراكز الاخوان، كما تعودنا دايما في هذه المناقشات التافهه التي لا تتخطى حاجز يعني ايه اي كيو اعدادي، اللي هو انا اطلع عليك اسم وانت تطلع عليا اسمه، اللي هو نشوف بقى مين بقى ده. مناقشه دي بقى دي كده مناقشه اساسيه. عاش يا شباب، عاش نايس يا شباب. ولكن الشيء بقى الذي لفت نظري في هذه اللحظه المتفسخه المضحكه هو استدعاء قيمه كلاسيكيه شهيره غايه في السذاجه، الا وهي قيمه العفو عند المقدره. دي بقى ضحكتني بقى قوي بقى العفو عند المقدره دي. ليه؟ العفو عند المقدره ده هو ان انت في صراع مع شخص، الشخص ده اذاك او يعني حط عليك في لحظه ما او يعني غرفك كده دون ان تدري، ثم شاءت الاقدار ان الصراع ده بينتهي بان انت اللي بتنتصر عليه وبتخضعه بما تمتلك من ايه؟ الله ينور عليك، من قوه. انتصار بيضعك في موقف تستطيع فيه ان تعذب ميتين امه اذا اردت او تعفو عنه ان حبيت او اذا كان هذا في مصلحتك. حلو. الاخوان المسلمون القذره الزباله بغض النظر طبعا عن البروباغندا والذبذبات التي استخدمناها
عاملينها ضدهم اقترفوا بالتاكيد بلاوي، ولكن هل تعرضهم للعقاب من عدم هو قرارك انت مواطن يا هطل يا ابو بربور، ولا ليك فيه ناقه ولا جمل عشان عفو جنابك يبقى له قيمه؟ هو فين المقدره اللي عندك دي اصلا؟ ولا انتقامك اللي هترفعه ده جايبه منين؟ وده منظر واحد عنده مقدره يفاصل في اجره التاكس لما هيعفو عن جحافل واسر وشعوب ويخرج ناس من المعتقلات ويتحكم في مجريات السياسه الدوليه؟ تصدقت نفسك يلا ولا اتهبلت يلا؟ عادي يا عم اخره التفويض ولا ما تفويضش والمش عارف ايه، دخلتوا افكار غريبه في دماغ المواطن الاسمر بقى خلاص بتهبل، فاكر نفسه موجود معانا هنا عادي، قاعدين احنا بقى في اروقه اجهزه الدوله بنفرق مش عارفين نعمل ايه، مستنيين ما بنشوف بقى المواطن الاسمر ابو مقدره عايز نعفو ولا ما نعفوش. مقدره ايه يا ابني؟ ما انت كل اللي انت فيه ده سببه عدم المقدره اساسا، انغماسك وتمرمغك في طينه الانتقام والغل والكراهيه ده سببه ايه؟ عشان ما عندكش مقدره تهب باي حاجه ثانيه غير كده. بني ادم عديم القدره على احداث اي تاثير في الحياه فبتفرغ بقى نسب الدين. الثورات اللي انتوا بتتكيفوا منها قوي دي ما فهي في حد ذاتها اصلا حاله من فقدان المقدره، المجتمع مش عارف يحل مشاكله بالعقل ولا بالتفاهم ولا بالمنطق ولا بالسياسه، فبيروح بيضرب نفسه بالسكينه بقى عشان يخلص من امراضه. وقصه ثورتكم الوسخه دي بالذات من اولها لاخرها هي مسلسل فقدان للمقدره، كل فشل فشلتوه بتفشلوه هتفشلوه باذن الله هو بسبب فقدان المقدره ديت والانغماس العميق في اي خرا ما عدا البحث عن وسائل لامتلاك المقدره. امال الاخوان القذر ديت في السجن دلوقتي ليه؟ ليه؟ هم ليه؟ اما كانوا في الحكم ما كانش عندهم المقدره على التفاهم مع باقي الاطراف والتشارك، فانفردوا بالحكم واستعدوا الجميع فتكالب الجميع ضدهم وشقلطوا ميتين ابوهم. ما كانش عندهم المقدره على مناقشه وقبول الافكار المختلفه عنهم والاستفاده منها، فقفلوا على نفسهم واقصوا خصومهم ونكلوا بمن يستطيعون التنكيل به ووقعوا نفسهم في الغلط وركبوا الغلط والغلط ركبهم. ما كانش عندهم المقدره على استماله او اغواء من يختلف معهم بمكسب او نجاح، فاستبدلوا الترغيب بالترهيب ولوحوا دائما بالعنف والغشوميه. ما كانش عندهم المقدره على حل مشاكل البلد او التحرك بها خطوه واحده لقدام، او على الاقل الادراك ان انفرادهم بالحكم سيجعل ما فيش حد عايزهم يحلوا مشاكل البلد، ففشلوا ايضا فشل ذريع بكل الشياكه كما شاهدنا مع بعضينا، وكان التخلص منهم مصلحه للكثيرين. واخيرا عندما قامت الامه وبدا العجن ما كانش عندهم المقدره على التراجع الذكي والانسحاب التكتيكي وتقليص الخسائر وتاجيل المكاسب وحقن الدماء وتغيير المسار والتاقلم مع التغيرات العنيفه، ولجأوا بدلا من ذلك للتصعيد والعند والمواجهه التي دفع ثمنها الابرياء والاغبياء من الطرفين. اذا كل هذه الاخطاء نابعه في الاصل من فقدان المقدره زائد التشبث والاستموات في الحكم وكانه هو الطريقه الوحيده لاكتساب المقدره، او ربما هو فقط الطريقه الوحيده للبقاء على قيد الحياه. فانت بلد اللي بيصحى الصبح بيسجن اللي قبله واللي قبله يخش يسجن اللي قبله وهكذا. طيب الثورجيه بقى الجمال بقى بتوع بقى ايه الحريه والانسانيه والحمصيه والمهلبيه والسماحه حبايبنا بقى دول بقى بتوع القيم الجميله، عملوا ايه بقى لما هم كانوا راكبين بقى والميدان مفتق والبلد مسيكبه؟ ما كانش عندهم المقدره على اقناع الناس بالقيم الوسخه بتاعتهم بتاعت الحريه والمساواه والشاذونه، فبلطوا في الميدان واقصوا برضه من يختلف معاهم وهزقوا بتوع الكنبه وبتوع الشازلونج وانفرضوا بالجعير. وقت ما كان الحكم من الميدان كانوا راعبين المواطن الاسمر ومخوفينه من خياله ومشخخين على روحه برضه زي ما هم شاخين على روحهم دلوقتي، وكانت كلمتهم بتمشي على اللي موافق واللي مش موافق. ما كانش عندهم المقدره على قبول الافكار المختلفه عنهم برضه، فاللي مش معاهم بقى قندهاري وظلامي وتخلفي، يا اما كنبه وخنزير بري وعديم المشاعر وعديم الانسانيه، وهم بس اللي معاهم صكوك الانسانيه وحق الشهيد وحق البورسعيد وحق سندوتش عرق الفقير. ما كانش عندهم المقدره على استماله من يختلف معه او اغواءه برضه، لانه ما حلتهمش حاجه اصلا يستميلوا بيها ولا يغووا بيها، ده كله اصلا بيشكك من الحريه مش لاقيين يحلقوا، وكله غارق في الخوائل الفكري والفشل، فاستبدلوا ايضا الترغيب بالترهيب ولوحوا ايضا دائما بالعنف واستمرار الذعر والفساد. مش محتاجين طبعا نقول ان ما كانش عندهم المقدره على حل مشاكل البلد، لان دي ناس مش عارفه تحل مشاكلها هم اصلا، ناس ما بتعرفش تقعد تتناقش مع بعض في كتاب ولا مسلسل ولا فيلم من غير ما يسبوا الاديان لبعض ويخونوا بعض ويتهموا بعض بالاتهامات الاخلاقيه والوساخه والقذاره، فما بالك حل مشاكل البلد بقى لها 700 سنه بتاكل بالشلالين. واخيرا برضو لما القيامه قامت والفاس وقعت في الراس وابتدى العجن، اولا خدوا صف الغشوميه والغباوه اللي هم حافظينها وشاربينها وعارفينها وفقلقين دين ابونا تنظير عليها بقى لهم 700 سنه، فجاه كل ده اتعكس وبقى هويه مصر والدوله العميقه والعلمانيه القوميه والمهلبيه اللي مش عارف ايه التنوير والتقوير، ونظروا برضو وبرروا برضو وبربروا برضو فقط عشان لذه الانتقام وعشان يردوا الرعب اللي كانوا الاخوان راعبينه لهم. ثانيا لما جه دورهم بقى تحت المخرطه هم رخري لم تكن عندهم المقدره على التراجع وتغيير المسار واعاده التفكير، ولجوا ايضا للتصعيد والمواجهه ورومانسيات النضال والانتحار الجماعي الى اخر هذا الفسل الستاليني.
فوق كل هذا بقى تجد بقى ايه رجال ونسور وصقور وسواعد وشوارب وشنبات الدوله ورجال الدوله. نجاح منقطع النظير اللهم صل على النبي. واجمل حاجه في هذا النجاح ان هو حتى لو مش نجاح تقدر تقول عليه نجاح برضه عادي، محدش يقدر يراجع وراك لسبب بسيط، الا وهو ان الجوب ديسكريبشن بتاع رجل الدوله برضه بسيط. المطلوب حاول البقاء في وظيفتك لاطول فتره ممكنه. بس كده شكرا سلام عليكم. ضابط بقى امين شرطه رئيس جمهوريه بقى هو مفيش غير كده، ابقى في وظيفتك لاطول فتره ممكنه. وده ايضا احد الفروق الجوهريه اللي ما بيننا كرجال دوله وما بينكم كرجال عدم دوله. انتوا بتؤمنوا بالاشياء وبتشتغلوا في اشياء ثانيه. اخواني بس بقى يساري بس تيك اندستري هاب. غرائزكم التطوريه المرتبطه بالبقاء ومهاراتكم تستهلكوها تستنفذوها في اكل عيشكم، بينما قيمكم ومبادئكم اللي انتوا فالقين دين ابونا بيها دي بتتذكروها فقط وانتوا قاعدين على التواليت بتسكروا له في حمام الشركه. اما نحن فما نؤمن به وننحاز اليه سياسيا هو ايضا اكل عيشنا ومرتباتنا ومكافاتنا وعمولاتنا وشاليهاتنا ومستقبل ابنائنا اولادنا حبايبنا فلذات اجدادنا الذين نفعل من اجلهم كل هذا وبيحبونا من اجل هذا، مع انهم عارفين ان احنا واولاد بس بيحبونا. نبعتهم الى الخارج يتعلمون الحريه والديمقراطيه والوساخه ديت ويرجعوا برضه يشغلوا فلوسنا دي هنا في مصر الحمد لله. بنظرة سريعة كده على نوعية الصراعات اللي بتشوفها حواليك في الحياة اليومية العادية في مجتمعنا المصري الجميل، في الشارع، في أماكن العمل، في العلاقات حتى العاطفية، تجد إن كله بيحسس على الإيجو وكله مهزوز وكله خالي من جوه، وكله بيداري على هذا بالهوهوة والنباح والتظاهر الكاذب. وجود الإخوان وغيرهم في السجن بيوفر للملايين من المصريين إحساس زائد بامتلاك مقدرة ما، شعور أجوف بالجبروت والعنفوان. أنا أمتلك هذه القدرة على العقاب، أنا قد لا أمتلك القدرة على إني أصلح مشاكل أنا ولا أدفع فلوس الدرس بتاعت عيالي ولا حاسب السباك، ولكني امتلك المقدره على فشخ حياه الملايين ليعيشوا في ظروف اسوأ من ظروفي ويعانوا من كوابيس اسوأ من كوابيسي. خلاص بقى خلاص، صدقنا هذا المواطن حولناه الى صميطه مش عايزينه بقى تدب فيه الروح تاني. الناس كلها بتعاني في كل حته وكله عايز ينفذ. إذا وبما أن قدرتنا كمجموعة بشرية على حل مشاكلنا بتتناقص زي ما احنا شايفين، لا عارفين نحل مشاكل اقتصاد ولا اجتماع ولا سياسة ولا بيئة حتى، فيمكننا على الأقل تنظيم ممارستنا للغباوة لنحقق أقصى استفادة من الغباوة ونستمتع بقى ونقضي وقتا جميلا في الكام سنة اللي فاضلين في عمر هذا الكوكب القذر. أقترح كبير وكلام غير ملهم تحديد يوم في السنة ليكون عيدا قوميا مخصص للانتقام والغل، وليكن اسمه مثلا عيد العفو عند المقدرة. احتفالية كرنفالية كبيرة يشارك فيها جميع أطياف الشعب من جميع بقى اللي هي المخررات اللي جايين منها، يسمح فيها للجميع بممارسه شتى صنوف العذاب والبهدله في بعض دون اي قيود ولا ضوابط ولا روابط لتفريغ الطاقه وتعويض النقص وتنفيس الغضب المكبوت. حاجه كده زي عيد الاضحى يعني بس على كبير يعني. مساحات شعبيه عملاقه في جميع المدن، ناس تتقابل فيها الصبح يوم عيد العفو ده. القوات المسلحه توفر كميات مهوله من ترنجات حمراء وترنجات سوداء، وجبات مدعمه، ازاز ميه صافي. اهلا وسهلا الناس السر سهل على بعض الصبح تروح تستلم ترنجاتك، واحد احمر واحد اسود، واحد احمر واحد اسود. عندك عسكري كده من الشرقيه نظره ضعيف لابس نظاره بسلسله بيوزع بشكل عشوائي، فانت ما تعرفش انت هتبقى احمر ولا اسود لحد ما تاخد البتاع تلبس تروح تقف مع التيم بتاعك تأمبله بقى في الشوارع بقى اللي تشوفوه بقى من الفريق الاخر تفلقوا ميتين امه تدوا له تحت ديله بلا رحمه، تسفيخ بالاقلام وتلطيش بالحزامه وتصوير موبايلات وفتح على النت واللي انت عايز تعمله اعمله مفيش بص بلا حدود. وفي اخر اليوم نقلع الترنجات ونسلم على بعض تاني. كل سنه وانتم طيبين يا جماعه، كل سنه وانتم طيبين يا جماعه، ونعود الايام ونشوفكم ان شاء الله السنه الجايه. في سنه ممكن تبقى انت واخوك مثلا في نفس التيم وتصادف ان انتوا تقابلوا جاركم مثلا اللي كان بيلعب معاك كوره بالعافيه مع انه ملوش فيها عشان بس عنده كوره كفر، طلع الايمانات ليش غلك بقى يا معلم. السنه اللي بعدها تبقى انت واخوك ضد بعض، طلع بقى كل السواد اللي جواك ضد اخوك ده من ايام ما كانوا زمان بيدوا له البطانيه النمر اللي هي الناعمه دي ويدوا لك انت المعفنه اللي بتشوك. شاخوا بعض ضرب وعض وخربشه وخنق وروحوا بعديها سعداء عادي واسمعوا الماتش مع بعض، مش تتفرجوا على الماتش لا اسمعوا الماتش. قابل ناس ما تعرفهاش لابسه لبس الفريق الاخر، تنتقم فيهم ممن تريد الانتقام منهم في الحال انت مش عارف تنتقم منهم، بروجكت عليهم مشاكلك وانسكيوريهاتك. تخيلهم بقى كده اهلاويه ولا زملكاويه ولا مسيحيين ولا ستات ولا بهائيين ولا ناس ما بتحبش جيم اوف ثرونز ولا اي حاجه. هذا النشاط الانساني البربري المتحضر المتحرر هيساعدنا نكون اكثر صراحه مع مشاعرنا الحيوانيه ومخاخنا البدائيه. هذه المشاعر التي يبدو انها تتحكم في شكل الحياه التي نعيشها الان اكثر بكثير مما نتصور. محتاجين نبطل نخجل من شهوه الغباوه وغريزه النهش، لان كل ما بنخجل منها وبنردم عليها كل ما بتتفنن في العثور على لحظات تغفلنا فيها وتسيطر على تصرفاتنا ونبقى فاكرين ان احنا بنتصرف بشكل متحضر بينما احنا في الحقيقه اولاد وسخ. محتاجين نشوف انفسنا وعوراتنا بشكل اكثر صدقا ونضجا ونسمي الاشياء بمسمياتها وندب صوابعنا في ثقوبنا ونتحسس انفسنا ونتصالح مع حدودنا التطوريه البدائيه، او نستنى بقى الذكاء الاصطناعي بقى يجي يكنس دين ابونا كلنا خلاص ونخلص. شكرا والى اللقاء في حلقه قادمه من اخ كبير.
انا رجعت لكم الفورمات القديم اهو طبعا عشان بس محدش يفتكر ان انا مرجعه عشان انتوا عايزينه ولا انتوا بتحبوه. انا بشوف انتوا عايزين ايه واعمل عكسه، بشرسكم، عايز اشرسك يا ربي مشاهد عنده القدره على التعامل مع اي مفاجآت، فشاير بقى. السلام عليكم.